السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتي كالعادة. صلوا على الحبيب المصطفى. اليوم جبت لكم لوبيا ماشطو بالجنحتين، طبق خفيف وساهل ماهل. اللوبيا جات تذوب بلا ما نغليوها. الدجاج حمرناه غير في la cocotte، والبنه ما عندي ما نقول لكم، روعه روعه روعه. جربوها وقولوا لي في les commentaires. تبعوا معايا المقادير. على بركة الله نبداو. هذه اللوبيا تاعنا من بعد ما غسلتها ودرت لها مغرف تاع خل، غسلتها deux fois. الجنحتين تاع الدجاج شوطتهم bien وغسلتهم ونقيتهم. عندي زوج حبيبات طوماطيش، ما عنديش انا la quantité كبيرة بزاف. عندي نص مغرفه تاع ماكله ولا مغرف صغيرة تاع قهوة. عندي مغرف تاع مارغرين ولا سمن. عندي هنا زوج حبيبات تاع بصل ورابيت لها ثلاث حبات تاع ثلاث سنينات عفوا تاع الثوم. عندي هنا نولوا les épices تاعنا. درت هنا العكري، درت مغرفه تاع ملح، فلفل كحل، قزبر، راس الحانوت، الكمون. الكمون هو الاخر، ما نديروهش ما نقليوهش باش ما تجيناش الماكلة مرة. انا عندي هنايا les épices تاع الدجاج شوية ونروح، c'est normal عندنا شوية زيت نديروها. هذه هي، ونروحوا لطريقه الطهي ومرحبا. voilà هكذا من بعد ما درت 3 مغارف كبار تاع الزيت، تحب الزيت، ودرت مغرفه تاع زبدة هكذا، خليها تذوب bien. نضيف هذاك الدجاج تاعي، نقليه نطيبو bien، ماشي راح نقليه راح نقليه. نقليه حتى ياخذ لي هذيك التحميره الشابة، حتى يولي مقلي، يولي الحميمر. نتبعوه ونشوفو. هنا كي تقلى لي الدجاج، كي تقلى لي bien الدجاج تحمر لي مليح، نضيف عليه البصل. وشنو هنايا نقصو للنار، نضيف عليه البصل والثوم هكذا. نزيد طوماطيش ومغرفه هذيك الطوماطيش conserve هكذا. زدت معاهم اللوبيا. انا اللوبيا ما نغليهاش، نديرها خضرة، نقلي مكلتي bien، نقلي الماكلة، نقليها parce que قد ما نقليو الماكلة قد ما ماكلتنا تجي بنينه. انا نص طيابي كامل في التقليه في التحماس. هذه هي. نضيف les épices ديالي معاهم ونقلي مكلتي مليح. نحي غير الكمون، الكمون ما نديروش باش ما تجينيش الماكلة مرة هكذا. voilà نغطي عليها ونخليها تتقلى شوية bien. نعاود نحلها، نعاود نقعد chaque fois نخلطها، ومن بعد نشوفوا النتيجة. شوفوا هنا قطرة ما درتها لها غير بالتقليه. شوفوا la sauce اللي طلقتها لي، jus اللي طلقوا لي طوماطيش، اللوبيا، حاجة اللوبيا ماشي طايبه ومازال نخليها تتقلى انايا واحد 20 minutes ولا اكثر. حتى وين يدبان لي البصل كامل، يدبان لي البصل ويولي لي معسل. و maintenant اللوبيا ديالي راهي طيب بلا ما ندير ولا قطرة تاع ما. شوفوا البنات هنا قليت واحد 20 minutes، راني غير تحماس 20 minutes، البنه والريحه ما عندي ما نقول. هنايا راح نجيب هذاك الكمون اللي قلت لكم عليه ما نديروش في الاول، راح نديرو دركا هكذا. شوفوا la sauce وانا ما درت والو الماء. شوفوا ديك المريقه، الله الله. voilà اذا كنتو ب la cocotte، انا ما نمرقش، انا نغلق direct. نحب مكلتي طيب لي غير ب la vapeur. اذا كانت عندكم مرميطه وما عندكمش كوكوطه، نغطوها حتى نمرقو حتى juste مع الماكلة ديالنا، حتى وين تتغطى الماكلة. هنا درت الغطيوه تاع la cocotte، غلقتها درتها في numéro 2. باش طيب لي بالخف. Presque كل حاجة راه طايب، راهي مقلية مليح.